متابعي السلام والمحبة في أرناوطكوي. معنا كابتن مسعود حسن، معروف بأبو ألان، لاعب فريق روج. كابتن أبو ألان، الشوط الأول نتيجة 1-1، فريقك كان مسيطر في بعض الأوقات. أكيد. مجريات الشوط الأول، شو بتحكينا عن الشوط الأول بشكل عام؟ أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، يعطيكم العافية كإدارة كإعلاميين، بشكركم جميعا. والله شوط أول يعني ضغط من طرفين، يعني فريق سيبان مو فريق سهل، يعني كمان عم نعاني كمان شوي، عم نلعب لاعبين مصابين عندنا بالفريق، يعني الحمد لله قدرنا نسيطر على المباراة والفريق ميكن، وبالاخير يعني المباراة لسه باين شوط قدامنا خير. بتمنى الفريق اللعب بتمنى له التوفيق. كابتن، الشوط الثاني يعني مباراة ما انباحت باسرارها، الشوط الثاني شفنا الشوط الاول هجمة بهجمه، جول بجول. اكيد اكيد. الشوط الثاني شو بتتوقع؟ والله بتمنى التوفيق يعني للفريق اللي بيلعب، يعني فريقين حساسين يعني، والفريقين عندهم دفاع ميكل. الحمد لله ان شاء الله بنقدر نقدم مستوى احسن. ان شاء الله. كابتن مسعود حسن ابو ألان. نعود لكابتن نبي مهاجر. كابتن نبي مهاجر، شوط اول مثل ما حكينا نتيجة 1-1، فريقك كان مسيطر في اول ربع ساعة من الشوط الاول، شو بتحكينا عن الشوط الاول بشكل عام؟ اول شيء السلام عليكم، بشكر الادارة وبنحكي على الشوط الاول. والله الشوط الاول يعني واجهنا صعوبات كثيرة قدام فريق روج، لانه فريق روج فريق قوي وما له سهل يعني، وبتمنى انا فوز يعني الفريق اللي بيلعب، وكنا اخذ. نعم كابتن، فريق سيبان، شفنا فريق سيبان كان متاخر بجول، رجع عادل نتيجة 1-1، هجمة بهجمه، مباراة هناك كثير من الاسرار. طبعا لسه ما انباحت فيها. طبعا طبعا. للشوط الثاني شو الاسرار المخبيه فريق سيبان للشوط الثاني؟ كل مباراة لها ظرفها، والظرف قدام روج صعب كثير طبعا. نعم. وان شاء الله الفوز اللي بيلعب. نعم كابتن، بالتوفيق ان شاء الله وشكرا كثير.